أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومك بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الرحمن الرحيم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما أدراك ما هي نار حامية. نار حامية. نار حامية. نار حامية. وما أدراك ما هي نار حامية. كذلك الخروج. كذلك الخروج. كذلك الخروج. ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. وبرزوا لله الواحد القهار. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. فاضربوا فوق الأعناق. فاضربوا فوق الأعناق. فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. وقذف في قلوبهم الرعب. وقذف في قلوبهم الرعب. وقذف في قلوبهم الرعب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. إنا أعتدنا للظالمين نارا. إنا أعتدنا للظالمين نارا. إنا أعتدنا للظالمين نارا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. فكانوا لجهنم حطبا. فكانوا لجهنم حطبا. قل موتوا بغيظكم. قل موتوا بغيظكم. قل موتوا بغيظكم. إنك ميت. إنك ميت. إنك ميت وإنهم لميتون. إنك ميت وإنهم لميتون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. وما هو بميت. ومن ورائه عذاب غليظ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. وإذا لا تمتعون إلا قليلا. وإذا لا تمتعون إلا قليلا. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
ولكن الله رمى خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه وحفظا من كل شيطان مارد فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس اللهم اصع كل عاشق من الجان في الجسد اللهم اقتل كل عاشق وعاشقة وزان وزانية ومتمسك ومتمكن بالعورات وساكن بالعورات اللهم اجعل هذا الجسد عليه نارا اللهم لا تجعل له في أجسادنا مكانا ولا قرارا اللهم احرق وجهه وعورته اللهم اعمه وخذ بصره اللهم اجعل لنا حافظا من عندك من أذى المس العاشق اللهم اقطع شهوته واذهب عقله اللهم سلط عليه الآفات والعاهات والأمراض المستعصية اللهم شل أركانه واخرس لسانه وقطع أنفاسه اللهم اسلبه قوته كلها اللهم اربطه عنا وعن كل مسلم ومسلمة اللهم سلط عليه ملائكة من عندك وجندا من جندك يقيمون عليه حد الجلد أو الرجم الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله اللهم سلط عليه من يجلده اللهم سلط عليه من يقتله ويحرقه اللهم سلط عليه من يسومه سوء العذاب اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبكل اسم هو لك سميت به نفسك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تأخذه إليك أخذ عزيز مقتدر يا قهار يا جبار يا منتقم انتقم لنا من هذا المس اللهم ابطل أسحاره وابطل عقده يا قوي يا قدير اللهم احرقه أينما تنقل واختبأ اللهم احرق هذا المس أينما تنقل واختبأ اللهم احرق من تركز في الأرحام اللهم احرق من تركز في الأرحام اللهم احرق من تركز في الأرحام اللهم احرق من تركز في العورات والأرحام والمبايض اللهم احرق من تركز في الوجه والرأس والعيون والصدور والظهر والأعصاب والعروق والشرايين اللهم يا قوي يا قدير اللهم يا جبار السماوات والأرض اجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا اللهم اخرجه من حصنه وتدريعاته اللهم احرقه بهذه الآيات واخرجه من هذا الجسد يا قوي يا قدير يا جبار السماوات والأراضين يا مولانا ترانا وتسمع رجانا ولا يخفى عليك أمرنا يا من ترفع له الشكوى يا سامع النجوى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم عليك بهذا المس العاشق اللهم عليك بكل مس عاشق تلبس في الجسد اللهم انتقم منه يا قوي يا قدير